إذا ضيعت الهيئة الوقتية لمراقبة دستورية القوانين أول فرصة لها لتثبت أنها لم تولد لتسد الطريق أمام المحاكم الأخرى لمراقبة احترام الدستور الجديد ولفرض الدستورية. ضيعت الهيئة الوقتية لمراقبة دستورية القوانين أول فرصة وآخر فرصة لها لتكون أول جهاز يفرض احترام الدستور الجديد، فوردت قراراتها الخمس مخيبة للآمال ومحبطة للعزائم، مؤكدة على أنه لا أمل يرجى من مؤسسات تدخل من الشباك الصغير وليس من الباب الكبير. فعلى غرار المجلس الدستوري القديم على ثراء بعض آرائه ولدت هذه الهيئة بهدف سد الطريق مراقبة دستورية القوانين أمام المحاكم الأخرى، وتحديدا المحكمة الإدارية التي تجرأت حسب البعض وأباحت لنفسها مراقبة دستورية القوانين بمناسبة قرارات 7 نوفمبر 2013. هذه القرارات تذكرنا بالقرارات الصادرة عن المحكمة الابتدائية بالقيروان سنة 87 ومحكمة الاستئناف بسوسة سنة 88 التي جعلت السلطة السياسية ترد الفعل وتنشئ المجلس الدستوري بمقتضى أمر رئاسي. فبعد أن أسند مشروع 1 جوان 2013 للجلسة العامة للمحكمة الإدارية مهمة مراقبة دستورية مشاريع القوانين فصل 146 من مشروع 1 جوان 2013، سحب منها هذا الاختصاص مباشرة إثر إصدار المحكمة لقرارات 7 نوفمبر 2013. فوردت الأحكام الانتقالية مؤكدة على أن إنشاء الهيئة الوقتية لمراقبة دستورية القوانين يترتب عنه آليا اعتبار سائر المحاكم غير مخولة لمراقبة دستورية القوانين. فهل كانت الغاية الوحيدة من إدراج الهيئة الوقتية لمراقبة دستورية القوانين تحسين القوانين الصادرة عن المجلس التأسيسي من الرقابة؟ 5 قرارات صدرت عن الهيئة الوقتية تثبت أغلبها دون موجب للشك غياب الجدية في التعاطي مع الطعون المعروضة عليها، خاصة بالنظر إلى سطحية التحليل القانوني وضعف التعليل. 5 قرارات تثبت أن الهيئة الوقتية كان لها التزام بتحقيق النتيجة وهو تحسين القانون الانتخابي. إذا قلب الهرم عن الدستور بعد القانون الانتخابي وبعد قانون الهيئة الوقتية. فرغم اختلاف التحاليل القانونية من قرار إلى آخر من حيث القيمة والإقناع، إلا أن النتيجة كانت واحدة وهي رفض كل الطعون المقدمة ضد القانون الانتخابي بالطبع، ما عدا باستثناء القرار الأول الذي لم يقع البت في الدعوة. أما القرار الذي عهدت إلي مهمة التعليق عليه والمتعلق بالضمان المالي للترشح لرئاسة الجمهورية، فقد اجتهدت فيه الهيئة الوقتية كما قال سي غازي وحاولت الاستناد على مبادئ جديدة كرسها دستور 27 جانفي 2014 على غرار مبدأ التناسب، لتصل في الأخير إلى رفض الطعن في الفصل 42 من القانون الانتخابي، إذ بناء على طعن قدم من 30 نائب من المجلس التأسيسي يهدف إلى التصريح بعدم دستورية الفصل 42 من القانون الانتخابي الذي ينص على شرط تأمين ضمان مالي للترشح لمنصب رئيس الجمهورية لمخالفة هذا الفصل لأحكام الفصل 74 من الدستور الذي لم يذكر هذا الشرط. نظرت الهيئة الوقتية لمراقبة دستورية القوانين في دستورية الفصل 42 ولكنها استبعدت تطبيق الفصل 74 وبحثت للفصل 42 عن أساس دستوري آخر يتمثل في الفصل 34 الذي يقضي بأن حقوق الترشح والانتخاب والاقتراع مضمونة طبق ما يضبطه القانون، وكذلك الفصل 49 من الدستور الذي ينظم طريقة ممارسة الحقوق والحريات والضوابط الواردة عليها. وانتهت الهيئة إلى أن شرط تأمين مبلغ 10,000 دينار الذي لم يذكر في الفصل 74 من الدستور لا يعطل الحق في الترشح لمنصب رئاسة الجمهورية باعتباره مبلغا معقولا وضامنا لجدية الترشح، وهو لا يخرق مبدأ التناسب وليس من شأنه أن ينال من جوهر الحق. إذا لأن وفقت الهيئة في إيجاد سند دستوري لتحليلها، إلا أن الحجج التي اعتمدتها والنتائج التي وصلت إليها أرى سي غازي أنها تشكو ضعفا صارخا وخلطا في تأويل الفصول الدستورية. إذا الفكرة الأولى استناد الهيئة على الفصول
34 و 49 من الدستور. لم تستند الهيئة الوقتية على الفصل 74 من الدستور الذي لم ينص صراحة على شرط تأمين ضمان مالي للترشح، ولم يفوض للقانون صلاحية تنظيم حق الانتخاب خلافا للفصل السادس مثلا من الدستور الفرنسي، إلا أنها استندت على الفصل 34 من الدستور الذي ينص على أن حقوق الانتخاب والاقتراع والترشح مضمونة طبق ما يضبطه القانون، كما تفطنت الهيئة إلى ضرورة الرجوع إلى الفصل 49 الذي ينص على أن القانون يحدد الضوابط المتعلقة بالحقوق والحريات والذي يعدد جملة من الشروط على ضوابط الحقوق والحريات. أولاً، تدخل المشرع لتحديد الضوابط المتعلقة بالحقوق والحريات مشروط بعدم المساس بجوهر هذه الحقوق، إذن النيل من جوهر الحق يجعل من تدخل المشرع غير دستوري. ثانياً، تدخل المشرع لوضع ضوابط للحقوق والحريات المضمونة بالدستور ليس مطلقاً، بل هو مرتبط بالضرورة التي يقع تقديرها مع أخذ بعين الاعتبار مقتضيات الدولة المدنية والديمقراطية. كما أن تقدير الضرورة مقيد بالهدف من التدخل وهو حماية حقوق الغير، مقتضيات الأمن العام، مقتضيات الدفاع الوطني، مقتضيات الصحة العامة، مقتضيات الآداب العامة. كما أضاف الدستور شرطا آخر الفصل 49 وهو شرط التناسب لا بروبورسيوناليتي بين الضوابط وموجباتها. إذا قامت الهيئة الوقتية وهي أولى الهيئات القضائية التي تراقب مدى احترام الفصل 49 قامت بالتثبت من مدى احترام شرط الضمان المالي لحق الانتخاب، فاعتبرت أن هذا الشرط لا ينال من جوهر الحق اللي هو حق الانتخاب ولا يعطل الحق في الترشح لرئاسة الجمهورية، كما اعتبرت مبلغ 10,000 دينار مبلغا معقولا وضمانا لجدية الترشح ولا يخلق مبدأ التناسب. وهنا أتساءل، هل أن اشتراط الضمان المالي يستجيب لضرورة تقتضيها دولة مدنية ديمقراطية؟ إضافة شرط مادي للترشح لرئاسة الجمهورية ألا يعتبر مساسا بجوهر الحق؟ ثم هل أن هذا الشرط هو الضامن لجدية الترشح ولعقلنة الترشحات؟ أرى شخصيا أن هذا التمشي الذي اعتمدته الهيئة لا يستقيم على عديد المستويات. أولا، لأن هذا الشرط المادي ينال من جوهر الترشح حق الترشح، ذلك أنه يؤدي إلى تمييز بين المرشحين لا على أساس الكفاءة أو الولاء للوطن أو لضمان الديمقراطية والمدنية، بل على أساس مادي. Donc ce sont des paramètres dangereux à mon avis للحقوق والحريات نظرا لعدم جدوى، باعتبار أن القانون الانتخابي كما عندنا في تونس يخصص منحة عمومية للمترشحين. إذا لأن استندت الهيئة على مبدأ التناسب الذي يعتبر مكسبا بالدستور الجديد لا يوجد له نظير في الدستور الفرنسي، إلا أنها أضاعت على نفسها فرصة توضيح هذا المبدأ والاستناد عليه لاقتراح بديل. وهنا نرجع لفكرة سلسبيل اللي قالت أنه وضع الدستور هي عملية دائمة يشارك فيها القاضي الدستوري. إذا كان عليها مثلا أن تستغل فرصة أنها أول هيئة تراقب دستورية القوانين وتقترح بديل مثل اقتراح تعميم شرط القيام بالتصريح السنوي بالضريبة على الدخل على الانتخابات الرئاسية والتشريعية، شرط وارد بالفصل 21 من مشروع القانون. هذا الشرط من شأنه وحده أن يعقلن الترشحات ويدعم روح المواطنة كما يدعم مبدأ الشفافية والنزاهة ويكرس أسس الديمقراطية. وانتم تعرفوا أنه عندنا عديد النواب اليوم في المجلس التأسيسي يعني سون دي فرودور، ما نحكيش على دونك نبداو بالمنح وغيره. كان بإمكان الهيئة أيضا تدعيم شرط التزكية الوارد بالدستور لا من قبل النواب وإنما من قبل الناخبين، وهنا أركز على التزكية من قبل الناخبين للحد من ظاهرة العزوف على الانتخابات على غرار المجلس الدستوري الفرنسي الذي اقترح سنة 74 بمناسبة إعلان نتائج الانتخابات الرئاسية تدعيم شرط التزكية بهدف عقلنة الترشحات لرئاسة الجمهورية، ولكن أيضا للتأكد من القاعدة الشعبية للمرشحين والتصدي للترشحات العشوائية التي لن يعوزها شرط الضمان المالي. مثل هذا الاقتراح
كان من شأنه الارتقاء بالهيئة الوقتية وإبرازها كداعم لمبادئ وقيم الدستور، وعلى رأسها الديمقراطية التشاركية التي نصت عليها التوطئة. إذا كان بإمكان الهيئة أن تبني أولى لبنات فقه قضاء دستور، خاصة وأن الخطر الحقيقي في الانتخابات المقبلة يكمن في العزوف عن الانتخابات التي توحي كل المؤشرات بتفشيها نظرا لانعدام الثقة في ممثلي الشعب. الفكرة الثانية استبعاد تطبيق الفصل 74 من الدستور. استند الطاعن أو الجهة الطاعنة على الفصل 74 من الدستور للطعن في دستورية الفصل 42 من القانون الانتخابي الذي لم ينص على شرط تأمين ضمان مالي للترشح لمنصب رئيس الجمهورية، واكتفى بالتنصيص على شرط التزكية. إلا أن الهيئة الوقتية لمراقبة دستورية القوانين ولأن اعتبرت أن الفصل 74 ينص على الشروط الموضوعية الواجب توفرها في المترشح لمنصب رئيس الجمهورية، فقد استبعدته كأساس لتحليلها القانون. طبعا الهيئة استبعدت الفصل 74 باش تطبق الفصل 34. ولأن يتبادر للأذهان لأول وهلة أن الهيئة اعتمدت على قراءة شاملة للدستور طبقا لما ينص عليه الفصل 146 من الدستور، إلا أنه غاب عنها وجود فصول أخرى تكرس مبدأ المساواة الذي من موجباته إقصاء كل ما يشكل تمييزا بين المواطنين وبين الفئات الاجتماعية. فقد نص الفصل 21 على أن المواطنين والمواطنات متساوون في الحقوق والواجبات وهم سواء أمام القانون من غير تمييز، كما أشارت التوطئة إلى المساواة في الحقوق والواجبات بين جميع المواطنين والمواطنات. وهنا نحب نقول راهي المساواة الفعلية، خاطر احنا ما عادش نحكيو توا عن المساواة يعني ثم مساواة افكتيف دونك او نيفو دي في. كان على الهيئة أن تستغل إذا الفرصة لتؤكد على مبدأ المساواة الذي له بعد واقعي عوض تكريس شرط إقصائي لا مبرر له. فحقوق الأفراد ليست حقوقا مجردة، بل هي حقوق أفراد متموضعين اجتماعيا، أفراد يواجهون تقلبات اقتصادية وهموم البطالة ومخاطر الإقصاء. قولي هذوما تو باش يترشحوا رئاسة الجمهورية، نقول لكم أو موان نحللهم الباب، خاطر لا كونستيتيسيون بريفوا دي فالور اي دي برانسيب. فالمساواة أمام القانون هي أساس الديمقراطية. من شأن مثل هذا الشرط الذي تخلت عنه أعتى الديمقراطيات بعد أن تبين عدم جدواه وعدم قدرته على ضمان الجدية، إضافة لمخالفته للنص الدستوري الفصل 49 من شأن أن يعزز الشعور لدى التونسيين بالتمييز والإقصاء. ثم نقطة جوهرية وأريد أن أطرحها عليكم. أقرت الهيئة الوقتية دستورية الفصل 42 بالاستناد على الفصل 34، إلا أن هذا الفصل 34 الذي ينص وأعيد قراءته عليكم في الفقرة الأولى: حقوق الانتخاب والاقتراع والترشح مضمونة طبق ما يضبطه القانون. هذا الفصل وقع استبعاد تطبيقه، وهنا أشار غازي الفصل 74 لا الفصل 34، نقول لكم علاش وقع استبعاد تطبيقه صراحة بالأحكام الانتقالية التي لم يعبر المجلس التأسيسي إلى حد الآن عن نيته في مراجعتها، رغم أنها تشكل تهديدا لنجاح الانتخابات القادمة. فبالإضافة إلى تنصيصها على أن التزكية في أول انتخابات رئاسية تتم من قبل عدد من أعضاء المجلس الوطني التأسيسي شرط من شأنه المساس بمصداقية المجلس وتكريس عدم المساواة بين المرشحين للانتخابات، أشارت الأحكام الانتقالية في الفقرة الثالثة من الفصل 148 إلى أنه، وهنا نقرأ لكم الفصل: يتواصل العمل بأحكام الفصول 7 و9 إلى 14 والفصل 26 من التنظيم المؤقت للسلطات العمومية إلى حين انتخاب رئيس الجمهورية وفق أحكام الفصل 74 وما بعده من الدستور. بالله نقرأه لكم بالعامية، بيستعمل الدستور بالعامية بالك شي مش واضح. نكملوا نخدموا بالفصول 7 و9 و10 و11 و12 و13 و14 و26 من التنظيم المؤقت للسلطات العمومية حتى ننتخبوا رئيس الجمهورية كما يقول الفصل 74 نتاع الدستور والفصول اللي جات بعده. دونك الفصول اللي جات قبل اللي تتعلق بالانتخابات راهي ما تطبقش. إذا نصت الأحكام الانتقالية على أن انتخاب رئيس الجمهورية يتم وفق أحكام الفصل 74 وما بعده من الدستور.
هذا يعني أن الأحكام الأخرى المتعلقة بالانتخابات الرئاسية على غرار الفصل 34 فقرة أولى لا ينطبق حسب منطوق الأحكام الانتقالية على الانتخابات الرئاسية القادمة. بالعودة إلى الأحكام الانتقالية للقانون الانتخابي نلاحظ عدم الإشارة إلى هذه المسألة، مما يعني أن الأحكام الانتقالية الواردة بالقانون الانتخابي مخالفة للأحكام الانتقالية التي نص عليها الدستور. وهنا le ballon donc est dans votre camp سي أحمد سويد. أتساءل هل ستقبل المحكمة الإدارية النظر في دستورية القانون الانتخابي بمناسبة نزاع معروض أمامها يتعلق بالطعن تقدم به أحد المرشحين للرئاسة فجوبها بالرفض من قبل الهيئة لعدم دفعه المبلغ المالي؟ إذا هنا سيقع الطعن إذا وقع ليس بالاستناد على الفصل 34 على خاطر قرار الهيئة ملزم للسلطات العمومية، إذا يمكن أن يقع الطعن في الأحكام الانتقالية للقانون الانتخابي التي تخالف الأحكام الانتقالية للدستور. ضمن القرار نتاعو هذايا الهيئة ضمن كل شيء وما عادش حتى حد ينجم يطعن في حتى شيء. لا نجم نطعنوا في فصول أخرى، في فصول أخرى وحتى إذا كان لم نستطع الطعن في ظل الإبقاء. إذا سأنهي بهذه الفكرة سأنهي بهذه الفكرة في ظل الإبقاء على هذا الشرط والإبقاء على الأحكام الانتقالية. نأمل أن يتدخل مجلس نواب الشعب فيما بعد ليحذف هذا الفصل المخالف للدستور ويصلح ما أفسده المجلس التأسيسي وأول هيئة لمراقبة مدى احترام دستورية القانون.